السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة اب انفانتور ولا ابي بيلدر. اللي بغيتو كنتمنى تكونوا درتو اختيار ديالكم بعدا ان بلاتفورم غتكملوا فيها. انايا كملت في ابي بيلدر كما كتشوفوا، واليوم غادي نشوفوا في هذه الحلقة كيفاش نصايبوا ان منيو لاترال كما كنشوفوا في لي زابليكاسيون كاملين. الوغ ما نطولش عليكم، ندوزو نيشان الفيديو. الوغ غادي نحتاجو واحد ليكستونسيون. كنظن ديجا شفنا قبل كيفاش نامبورطيو اون اكستونسيون اللي سميتها سايد بار في 2. دونك غنحط لكم لو لين ديالها في الديسكريبسيون اللي هو هذا. ملي غتدخلوا ليه غتلقاو هادشي اللي كتشوفوا فيه دابا، هاد لو لين هذا غنصيفطو لكم غنحطو في الديسكريبسيون. دونك هنا كاينه اون فيديو توتوريال بلونجلي جو كرو ماتش بالاسبانيونيه. دونك حنا اللي غنحتاجو هو تيليشارجيو هاد الفيشي AIX ماشي AIA، حيت سي لو بروجي ديمو وهادي سي ليكستونسيون بوحدها. دونك غادي نتيليشارجيو هاد ليكستونسيون نحطو عندنا، داكوغ. دونك غادي نحتاجو ليكستونسيون وغادي نحتاجو جوج ديال لي بوليس ولا لي فونت اون انجلي. هادو كتخدم بهم ليكستونسيون. واحد سميتو روبوتو ميديوم TTF. دونك غادي نحط لكم حتى هاد لي لين. دونك هما جوج ديال لي بوليس اللي غنحتاجو، روبوتو ميديوم وماتيريال ايكونز ريغولار. هاد لي دو بوليس غادي نحطهم لكم. ملي تدخلوا للين غديروا داونلود وغتيليشارجيوه وغادي نشوفوا تو سويت كيفاش نحطوه عندنا في البروجي. الوغ عندي انا ان ايكرون هنايا فيه ضروري اوبليغاتوار ان فيرتيكال ارونجمون، ضروري مع السايد بار، لان السايد بار خصك تقول ليها هذا هو الفيرتيكال ارانجمنت اللي غادي تمشي فيه باش تحلي ليا لو منيو ديالي. دونك اوبليغاتوارمون فيرتيكال ارانجمنت، ووسط منو نديرو الاوريزونتال ديالنا ولا نديرو لي فيو ديالنا. دونك انايا باش ندير بحال اون اكسيون بار ولا اون تول بار الفوق درت ان اوريزونتال ارانجمنت ودرت وسط منو واحد ليماج اللي هي هاد ليكون هادي، ودرت واحد سبيسر هنايا un espace ou un label fait le titre de l'écran ديالي. D'accord, donc rien de compliqué. Alors pour l'image هنا غنحطو فيها هاد منيو وايت، انا مسميه هنا منيو وايت. هاد ليكون هادي منين جبتها من material icons. D'accord, هادو ce sont des icônes orientées material design ديال اندرويد. دونك ملي غنجي هنا نطابي غير منيو في لا ريشيرش غادي يخرج ليا لي زيكون اللي عندهم علاقه بالمنيو. دونك ملي نكليك على المنيو هنا نختار ال 24 ونختار لا كولور بلونش. داكوغ، دونك ها هي كتشوفوها كيتبدلات ونتيليشارجيها PNG. داكوغ، دونك ملي نتيليشارجيها PNG غنجي هنا وفي الميديا ندير ابلود فايل سيليكت. داكوغ، وغنمشي لفين تيليشارجيت ليكون ديالي. الوغ هنا عندي بزاف حيت كنت كنتيستي شكون هي اللي غتجي ادابتي مزيان. دونك نتوما فو بوفي تيستي غتاخدو نورمالمون ملي غتاكستراكتيو لو زيب غتلقاو ديال اندرويد وديال اي او اس وديال الويب. داكوغ، دونك نتوما سيرو الاندرويد وجربوا جو كخوا الاش دي بي. انا عاود غنوميتها هنايا منيو مي سميوها سكو فولي. داكوغ، دونك هادي امبورطيوها هنايا واستعملوها. جو كخوا كو سي فاسيل ا فير. الوغ ندوز المهم. دونك منين ندير امبورتي ليكستونسيون ونمشي نجيب داك لو فيشي اي اكس غادي نشد ونغليسي السايد بار ديالي. ها هي هنا. هادي سي اون فيرسيون غراتويت ديال السايد بار، ما فيهاش لي بروبريتي ما تقدرش تبدلهم. كاينه فيرسيون بايونت ديالها هنا من بعد كيعطيوك لي بروبريتي. داكور، دونك هادي سي لا فيرسيون غراتويت. فيها ان بتي بروبليم ميزا بار لو فيت ديال ان لي بروبريتي ما كاينينش، مي غادي نشوفو منين نلونسيو لابليكاسيون نوريكم شنو هو المشكل اللي كاين معاه وكيفاش غادي نتفاداوه. دونك ديريكتومون غنمشي لي بلوك. دونك منين غنغليسي ان كونترولور ديال لينيسياليزاسيون ديال l'écran ديالي. دونك بور سولا غنمشي للسميه ديال l'écran وندير initialize. يعني une fois it initialisa, qu'est-ce que je vais faire? Je vais appeler sidebar ديالي و je vais la créer. دونك غنغليسي هاد لو بلوك هذا.
الوغ كتاخد 4 ديال لي بارامتر لا كرياسيون ديال اون سايد بار. الاولى هو داك الفيرتيكال ارانجمنت اللي هضرت لكم عليه. دونك بور سو فير غتمشي للفيرتيكال ارانجمون هنا وغادي تشد هاد البلوك وتجلسه تحطو هنايا في الانبوت. ليست ايتم و ايكونز خصهم يكونوا دي ليست ويكونوا دو لا ميم تاي، لان هادو هما اللي غيبانوا عندنا منين نحلوا المنيو. غيبانوا عندي 3 ديال لي منيو، 3 ديال لي ايتم، accueil, notification, partager par exemple. وهادو خص يكون عندهم دي زيكون. الوغ اللي زوين في هاد لا ليبراري سي كو السميات ديال لي زيكون تقدروا تطابيوهم نيشان من هاد الماتيريال ايكونز. يعني الا درت انا هنا هوم عجبتني هاد ليكون، ناخد السميه ديالها اكزاكتومون كما هي وغادي نشدها ونحطها هنايا نكتب هوم صافي. هو غادي يشارجي ديك ليكون حيت لا ليبراري الى انتغر ديك الماتيريال ايكونز بنفس السميات ديالهم. دونك نوتيفيكاسيون هنا، الوغ نمشي درت نوتيفيكاسيون، الوغ نزيدو اس فوالا. دونك هنا كيعطيك كاع لي زيكون. دونك ناخد السميه ديالو ونجي نحط السميه ديالو كما هي. و بور ليماج ان هذه هي ليماج اللي كتحط في لو هيدر. صافي دير ملي كنحل المنيو ديالي كيبان واحد لو هيدر فوق واحد ليماج وعاد تحت منها لا ليست ديال المنيو. داكوغ غنشوفوا هذا تو سويت ملي نلونسيو البروجي ديالنا. الوغ هنا هذه هي لينيسياليزاسيون. دونك هادشي اللي فيها. دونك كاين ان بلوك على افتر سيليكتين ديال الايتم، يعني منين كليك على شي اليمون في المنيو شنو غندير. دونك انا هنا شنو كندير اف كان كومباريو دو تكست الا كان اكوي كيساوي هاد الايتم فاليو اللي هو هذا، الا كان كيساوي كنلونسي ان ايكرون اللي سميتو ليست ارتيكلز. نتوما هنا فو بوفي فير لو سويتش ديال لي زيكرون ديالكم كيما بغيتو. داكوغ دونك ريان شي حاجه ما صعيبه. وهنا جيت منين كليك على ليماج اللي هي هنا، هاد ليماج هادي اللي درت منين كليك عليها جو في اوفرير لو منيو. دونك هنا كاين اون فونكسيون اللي سميتها شو. ما تخدموش هاد از شو حيت كنظن ما بقاش في لا ليبراري وغادي يدير لكم مشكل. داكوغ باش تيستيو واش كيبان ولا لا خدموا نيشان لا فونكسيون شو. واحد البلوك ما عندي ما ندير به. دونك فوالا دونك سي سامبل سي رابيد. ما عندكمش بزاف ديال كوستوميزاسيون ديال لا ليست حيت سي لا فيرسيون غراتويت. سي بيان دوماج. لا فيرسيون بايون جو كرو كدير شي $10 وما عاد $15. كنت باغي نشريها باش نعاود نوزعها. الساعه جيت ملي قريت لي كونديسيون ديالهم فهمتي كيمنعوا هاد القضيه هادي. دونك ايفيتيو كاع المشاكل. اللي بغاها يدخل يشريها ولا يتصل معايا نقلب ليه لو لين باش ندير لاباج ديال لا ليبراري فين يقدر يتيليشارجي لا فيرسيون بايونت. داكوغ دونك الا لونسيت je crois que c'est tout. Alors هنا voilà il faut importer هنا les TTF ديالنا les polices ديك الماتيريال الروبوتو اللي قلت لكم و une image ديال لو هيدر. دونك ملي غنلونسي البروجي ديالي هو هذا. دونك كنكليك على هادي كيتحل لو منيو. دونك هذا هو لو هيدر ديالي. دونك هنا سي اون ايماج اللي عندها ان فون بلون وهذا سي اون ايكون وهذا سي لاكوي نوتيفيكاسيون بارطاجي وهادو سي لي زيكون اديكوات من ماتيريال ايكونز. داكوغ دونك ملي كنكليكي هنا كيتسد، ملي كنكليكي هنا كيتحل. الوغ المشكل اللي كاين في هاد لا ليبراري جو كرو كو سي واش سي دو لا فيرسيون ديال اندرويد اللي كنستعملو ولا ان بوغ في لا ليبراري. قلبت مي ما لقيتش لا سوليوشن من عند الناس اللي حاطين ديك لا ليبراري. سي كو ملي كتختار شي هيدر هنايا اللي عنده ان باك جراوند مثلا زرق ولا احمر ولا شي كولور من غير البيض كيبقى يبان ديما واحد المارجين هنايا في البيض. دونك بحال قلتي الهيدر ما كياخدش لا طاي كامله، كيبقى واحد المارجين صغيور هنايا كيخسر هاد لو هيدر. داكشي علاش من الاحسن ملي تبغيو تخدموا هاد لا فيرسيون هادي ما عرفتش واش لا فيرسيون بايونت فيها المشكل ولا ملي بغيتو تخدموا بلا فيرسيون غراتويت اللي هي هادي. اختاروا ان هيدر اللي لو فون ديالو il est blanc. الوغ
ليكزامبل اللي كان في الاول استعملت هو هذا ديال لا ليبراري نيت. دونك هذا سي ان فون في الازرق كتبقى تبان واحد المارجين هنا في الابيض. دونك سكو جي في درت اون ايماج بيضاء كوم سا ووصل منها لو لوغو ديال لابليكاسيون. دونك اللوغو ديالكم الا بغيتو واخا يكون كولور فونسي حاولوا ديروه سونطري افيك هنايا افيك هنا لو فون يكون بلون باش ما يبانش داك العيب في لو موني. دونك فوالا كنظن هاد الفيديو هادي سالات. الا عندكم شي سؤال طرحوه ليا في الكومونتير، ولا عجبتكم الفيديو ديروا لايك وبارطاجيوها مع الناس اللي يقدروا يستافدوا، وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد. غنوجد حلقات ديال لا ليست افيك ايماج. نقدر دابا ديجا درتها. الوغ دونك الا كليكيت على اكوي جو كرو لا ما كان حتى شي مشكل. فوالا دونك شارجمون اون كور كيمشي كنجيب هنايا واحد لي زيليمون من فاير بيز من واحد الباز دوني، حط دو زارتيكل افيك دي زيماج بيدون وافيك دو تكست. المشكل اللي كاين في هاد الكستوم ليست فيو سي كو لو تكست ما كيتسونطراش في لا سيلول. عييت ما ندابز معاه، عييت ما نقلب، ما كيتسونطراش. دونك غندير لكم نبريباري لا فيديو ديال هاد لي ليست. دونك صافي دونك هانتوما شفتوا شحال من بلوك كاين، نقصنا شويه الزوم. دونك سي ان بتي بو كومبليكي، هادشي حاولت نسهل لو ماكسيموم. دونك غادي نجرب واحد الكومبوزون افون دو فير هاد لا فيديو. هانتوما البلوك راه لي بلوك ديجا واجدين، لو تيست ديجا واجد تيستيت دونك سا مارش. غادي نجرب جوست ان سول كومبوزون اللي بقى اللي هو الوغ اللي هو كولن تري ليست فيو. دونك هاد كولن تري ليست فيو ابارامون كتسهل شويه الطريقه بارابور لي ليست افيك ايماج ايتترا. دونك لو طون دو تيستي هاد ليكستونسيون الا خدمات مزيان غندير فيديو بها باش نقصوا شويه من لي بلوك اللي وريتكم. الا ما خدماتش حتى هي جو في فير اون فيديو اللي كيما وريتكم في لي بلوك وغادي نفسرهم لكم. داكور دونك جايين فيديوهات ان شاء الله بليز انتريسونت. الا احتاجيتو شي فونكسيوناليتي في ابي بيلدر ما عليكم الا تراسلوني سوا باغ ايميل سوا باغ كومونتير، ونحاول ندير فيديو على لا كيسيون اللي غطرحوا ليا. دونك خليتكم على خير وبروفيتيزون و ا تري بيانتو ان شاء الله، وتبارك الله عليكم.